فوزي موز العبقري. وأنا بدي أصير توت الفنان الرسام. وأنا بدي أصير مدير مدرسة محترم مخضرم. ارجع على صفك حبيبي، ارجع على الطاولة. فوزي موزي. نعم. ايش؟ أي مدرسة؟ أنا كنت بمدرسة المجانين. والله. فوزي موزي. نعم. يا ولد وبنات، أنا خلص زهقت. ليه؟ بديش أضلني توتي. إلا شو بتصيري؟ نفسي أصير مرة واحدة تومي. تومي؟ يما طلعت تومي. وشكرا فوزي موزي. وأنا كمان بطل شعبالي أكون موزي، حلم حياتي أصير مرة هيك بصلي مخمشة. أنا بدي أصير بندورة. أنا بدي أصير بيضة. أنا بدي أصير زيت. أنا بدي أصير شكشوكة. شو؟ مين بده يصير شكشوكة؟ حابين تصيروا شكشوكة؟ قولوا معي هم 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 هم. يلا. السابع. هم.